الرائد الأول لنهضة المسلمين العلمية العلامة شبلي النعماني. في منتصف القرن 19 كانت الأمة الإسلامية تمر بمنعطف تاريخي بالغ الخطورة، فقد شارفت دورة حضارتها الكبرى على الأفول، وبدأت معالم الانكسار الحضاري تلوح في الأفق. وفقاً لما ورد في رؤيا يوحنا، كانت 1000 سنة من حياة القديسين قد اكتملت، وبدأ الطوفان الحضاري الجديد ممثلاً في زحف يأجوج ومأجوج يندفع من كل صوب ليحسم معركة الهيمنة لصالحه. وفي هذا السياق كانت 3 من كبريات الدول الإسلامية تترنح تحت وطأة الانهيار: الهند التي كانت إحدى ركائز الحضارة الإسلامية في الشرق، خضعت كلياً لسلطة الاستعمار البريطاني سنة 59 و7، والدولة العثمانية، وقد أطلق عليها في الغرب رجل أوروبا المريض، أخذت تتهاوى أطرافها قطعة بعد أخرى. أما الدولة الصفوية في فارس فكانت تعاني اضطرابات داخلية مزمنة تضعف بنيانها من الداخل. في هذه اللحظة المظلمة من التاريخ أشرقت شمس أمل من بلدة بندول التابعة لمنطقة أعظم كر، وهي من المناطق التي أنجبت أفذاذ الرجال في تاريخ الهند الإسلامي. هناك ولد علم من أعلام النهضة الفكرية ورمز من رموز الإصلاح العقلي والروحي، لا يكتمل الحديث عن بعث الأمة من سباتها دون ذكره. إنه العلامة شبلي النعماني الذي أبصر النور في 4 من يونيو سنة 1857 في أسرة راجبوتية عريقة. وتروي المصادر أن أحد أجداده ويدعى شيوراج سينغ قد اعتنق الإسلام قبل نحو 4 قرون وحمل اسم سراج الدين. وقد ولد شبلي في بيت الشيخ حبيب الله، فاختير له اسم محمد شبلي تيمنا بالعارف بالله أبي بكر شبلي. كان والده الشيخ حبيب الله من كبار التجار ومن المثقفين البارزين، جمع بين الثراء والوجاهة والعقل الراجح، عرف بإنسانيته وعدالته بين الناس، وكان يحظى بالاحترام من المسلمين والهندوس على السواء. آمن بأن الحكم البريطاني صار قدراً لا مفر منه، فركز جهوده على صون كرامة الإنسان وحماية النفس والمال والعرض. ولما اندلعت الفتنة في أعظم كره سنة 1993 بسبب قضية ذبح البقر، سارع إلى بذل الجهد في إعادة الأمن والاستقرار، متعاوناً مع السلطات المحلية. إلى جانب ذلك امتلك تجارة ناجحة في النيلي والسكر، وكان واسع الكرم، يبذل من ماله بسخاء في وجوه الخير، لا يفرق بين إنسان وآخر بسبب الدين أو العرق أو الطبقة. أما في مجال التعليم فقد جرى العرف في تلك المرحلة أن يلتمس أهل الوجاهة لأبنائهم خيرة العلماء والمربين، وقد وقع الاختيار على الحكيم عبد الله، أحد أبرز أساتذة المنطقة، ليعلم الفتى شبلي، فقرأ على يديه القرآن الكريم نظرا، وتلقى منه أصول اللغة الفارسية. ومنذ طفولته ظهرت على شبلي دلائل النبوغ ومؤشرات التفرد، وكان أستاذه يقول: إن هذا الغلام يحمل من الله وديعة لا يحملها إلا الموهوبون. ويروي موقفاً دلاً على عبقريته: ذات ليلة وقد تجاوز الوقت منتصف الليل، رأيته مستيقظا يجلس في أحد أركان المنزل يكتب شيئا. سألته عما يفعل فقال: أكتب قطعة تاريخية. لم يستطع خياله الوقاد أن ينتظر الصباح، فاندفع يسجل ما يجول بخاطره في سكون الليل. بعد أن أنهى العلامة شبلي النعماني تعليمه الابتدائي، التحق بإحدى المدارس الدينية في أعظم كره، حيث شرع في دراسة اللغة العربية ومبادئ العلوم الإسلامية. ولما لمس والده نبوغه المبكر، أرسله إلى مدينة غازيبور ليتتلمذ على يد العالم الجليل الشيخ محمد فاروق الشرياكوتي، أحد كبار علماء زمانه، في تقليد علمي راسخ يرى أن على الطالب أن يشد الرحال إلى العالم لا العكس.
وقد كان لهذا اللقاء أثر عميق في تكوين شخصية شبلي العلمية، إذ وجد في أستاذه مثال العالم الموسوعي المتبحر في الفقه الحنفي المتمكن من المنطق والفلسفة والبارع في فن المناظرة، فضلاً عن ذوقه الأدبي المرهف في الشعر والنثر. تأثر شبلي به تأثراً بالغاً حتى غلب عليه طابعه، وباقتراح من الشيخ فاروق غير اسمه من محمد شبلي إلى شبلي النعماني، في إشارة رمزية إلى انعتاقه من التصوف المبكر وولوجه ميدان العقل والفقه. استمر في صحبة أستاذه حتى عام 1704، وكان الشيخ يثني عليه قائلاً: أنا الأسد وأنت شبلي. وحين أتم دراسته في غازي بور طلب منه والده العودة إلى المنزل، غير أن شبلي كان قد تذوق لذة العلم، فاشتدت رغبته في المزيد، ووجه أنظاره هذه المرة نحو رامبور التي كانت آنذاك محط أنظار طلبة العلم لما فيها من كبار العلماء. رفض والده في البداية، غير أن شبلي أصر، فساندته والدته حتى أذعن الوالد لرغبته. وفي رامبور خير بين اثنين من الأعلام، الشيخ عبد الحق الخير آبادي والشيخ إرشاد حسين، وكان يرغب في الإفادة من كليهما، لكن المنافسة بينهما حالت دون ذلك، فاختار الشيخ إرشاد، وكان معروفاً بتشدده في تقليد المذهب الحنفي، مما ترك أثراً مؤقتاً في فكر شبلي، غير أن هذا الأثر ما لبث أن تلاشى مع انفتاحه على آفاق أرحب من العلوم والمعارف. بعد أن أنهى دراسته في رامبور، قصد شبلي دار العلوم ديوبند برفقة صديقه محمد سليم، وأقام فيها قرابة شهر. ورغم أنه لم ينتظم في دروس رسمية، إلا أنه استغل إقامته بالاطلاع على كتب المدرسة ومجالسة علمائها. وقد وثق المؤرخ السيد سليمان الندوي اطلاعه على عدد من الكتب التي قرأها شبلي، ودون عليها ملاحظاته. في تلك الفترة ذاع صيت العلامة فيض الحسن، الأستاذ المتخصص في نقد الشعر العربي الكلاسيكي والمدرس في الكلية الشرقية بمدينة لاهور، فتعلق قلب شبلي به، وقرر أن يشد الرحال إليه، رغم أن والده كان قد أمره بالالتحاق بدراسة القانون. لم يرضخ شبلي، بل استعان مجدداً بوالدته، وحمل 25 روبية، وركب القطار إلى جونبور، ثم الحافلة إلى سهارنبور، ومنها إلى لاهور. هناك استأجر غرفة صغيرة قرب منزل الشيخ، واتفق مع خباز على توفير الطعام، ثم قصد بيت الشيخ فيض الحسن. أخبره الشيخ بانشغاله في الكلية وضيق وقته، إلا أن عزيمة شبلي وإصراره أثرا فيه، فعرض عليه أن يدرسه أثناء عودته من الكلية إلى البيت. قبل شبلي بهذا العرض بكل امتنان، وبدأت لقاءات العلم على ظهر العربة. وسرعان ما أعجب الشيخ بذكاء تلميذه ونهمه، فحين حلت عطلة الكلية دعاه إلى مرافقته إلى سهارنبور ليكمل دراسته في ضيافته ويغترف من علمه بلا انقطاع. لقد كان لتعليم شبلي النعماني الأدب العربي على يد مولوي فيض الحسن تأثير عميق في حياته، حيث اكتشف من خلاله عالماً جديداً. كان يعلم أن القرآن الكريم هو كتاب أدبي بامتياز، ولكن كيف يمكن فهمه من منظور بلاغي؟ هذا ما تعلمه لأول مرة على يد أستاذه مولوي فيض الحسن. وكان شبلي الذي كان ابن خالة الإمام حميد الدين الفراهي سبباً في جذب انتباهه إلى هذا المجال العلمي الرفيع، فاستجاب الإمام الفراهي لدعوة العلم، وجاء إلى لاهور ليأخذ العلم من أستاذه ويكون أحد تلاميذه. وفيما يتعلق بتأثير مولوي فيض الحسن على شبلي، يذكر المؤرخ السيد سليمان الندوي في كتابه حياة شبلي قائلاً: أعظم ما قدمه مولوي فيض الحسن لشبلي هو تمكينه من فهم فصاحة القرآن الكريم وبلاغته، فقد كان يعلم تلاميذه الترجمة الصحيحة للقرآن باللغة الأردية، ويكشف لهم الأسرار البلاغية الدقيقة،
وقد ظل هذا الذوق البلاغي ملازما للمرحوم شبلي حتى آخر أيامه. سواد 157. تعليم الحديث. في تلك الحقبة الزمنية كان من المتعارف عليه أن يتم الجميع مراحل التعليم الديني قبل الشروع في دراسة الحديث. وبناء على ذلك، بعد أن أتم شبلي دراسته في الأدب العربي، بدأ في تلقي علم الحديث على يد الشيخ أحمد علي محدث سهرنبوري، الذي كان يعتبر من أبرز المحدثين في عصره. وقد أتم شبلي دراسة الحديث في سن 19، وذلك في عام 1876، بعد أن أمضى 14 عاماً في تحصيل هذا العلم. وفي نفس العام سافر شبلي إلى الحج، وكان هذا أول سفر له إلى خارج الهند. انطلق من بومباي ووصل إلى الحجاز ليحظى بفرصة التفاعل مع الثقافة العربية. وقد كتب الشيخ سليمان الندوي عن تفاصيل هذا السفر، مشيراً إلى 3 أحداث هامة تستحق الذكر. أولاً، قام شبلي بزيارة المكتبات في المدينة المنورة، وأعرب عن إعجابه الشديد بمجموعات كتب الحديث التي شاهدها هناك، مشيراً إلى أنها لم تكن موجودة في أي مكان آخر. وقد خص بالذكر نسخة خطية من شرح الموطأ للإمام مالك، التي كتبها العلامة ابن عبد البر تحت اسم كتاب التمهيد، حيث أشار إلى أنه قد اطلع عليها شخصياً. ثانياً، يروي شبلي عن سائق الجمال الذي كان يرافقه، قائلاً إنه كان لا يتناول طعامه بمفرده، بل يحرص على مشاركته مع الغرباء، ويعتبر هذا التصرف من سنن سيدنا إبراهيم عليه السلام التي لا تزال متبعة بين بعض العرب. وقال شبلي في إحدى المرات: وضعت قطعة لحم واحدة في طعام سائق الجمال لمراقبته، ولكنني تفاجأت حين قام بتقسيم تلك القطعة إلى أجزاء صغيرة ووزعها على الجميع بالتساوي. أما الحادثة الثالثة فكانت مغايرة تماما. يروي شبلي أنه وأصدقاءه كانوا قد أعدوا وعاء للطعام في الطريق، وكان هناك بدوي يمر مرارا ويثير الغبار الذي يتناثر في الطعام. حاول أحد رفاقه منعه، لكنه لم يصغ لتحذيراته، مما جعل أحد رفاقه يغضب ويصفعه على وجهه. ولم يحتمل البدوي هذه الإهانة، فغضب بشدة وأطلق صرخة اجتمع على إثرها جميع البدويين من حوله، ثم أخذ بعض التراب من الأرض ووضعه في كفه، وبدأ ينفخه عدة مرات كإشارة تهديد بأنهم سوف يواجهون نفس مصير هذا الغبار. وعندئذ أدرك شبلي خطورة الموقف، فبادر للاعتذار من البدوي بكل تواضع، محاولا تهدئة غضبه. تظهر هذه الحوادث الثلاثة التي وقعت لشاب في 20 من عمره حكمة شبلي وفطنته في التعامل مع المواقف المعقدة، فهي تعبر بوضوح عن قدرته على التحليل العميق وفهم الواقع بحنكة، مما يجعله مثالاً على الذكاء واللباقة في التعامل مع الآخرين. بعد عودته من الحج انصرف شبلي نعماني لبعض الوقت إلى المناظرات والأنشطة العلمية التي كان شغوفاً بها، وشارك فيها بدافع من اهتمامه الشخصي. وبالإضافة إلى ذلك قام بتعليم عدد من الطلاب المتميزين، وكان من أبرز هؤلاء الطلاب ابن عمه الشيخ حميد الدين الفراهي، الذي كان أصغر منه ب7 أو 8 سنين. ومع ذلك كانت رغبة والد الشيخ حميد الدين الفراهي أن يلتفت إلى مجال المحاماة، فلم يستطع رفض طلبه، فمثلما فعل شقيقه الأصغر قرر التقدم لامتحان المحاماة، لكنه لم يكن مهتما بهذه المهنة بشكل حقيقي، ولذلك رسب في أول امتحان، بينما نجح شقيقه الأصغر مهدي حسن. كان هذا الفشل مؤثراً بشكل كبير على احترامه لذاته، فقرر أن ينجح في امتحان المحاماة مهما كانت الظروف. وبعد التحضير الجاد نجح في الامتحان في المرة التالية، وبعد نجاحه بدأ في ممارسة المحاماة في مدينة أعظم جرة استجابة لرغبة والده،
ومع ذلك كان الشيخ حميد الدين الفراهي يرى أن بعض جوانب هذه المهنة لا تتوافق مع مبادئه الأخلاقية، ولذلك قام بممارستها بشكل محدود، وبسبب هذا التوجه لم يحقق في هذا المجال النجاح الذي كان يطمح إليه. وصف شبلي نعماني نفسه هذه الفترة من حياته في أحد رسائله قائلاً: كان شغفي بالعلم وتأثير تربية والدي والبيئة العلمية في منزلنا هما ما دفعني إلى هذا المسار. في عائلتنا كان العلم سائدا، وكان كل كبار العائلة مشغولين بالتحصيل العلمي. كانت حياة الطالب في ذلك الوقت شاقة للغاية، حيث كنا نسافر في عربات التنج، وكان علينا المشي أيضا في بعض الأحيان. ورغم هذه الصعوبات عشت تلك الفترة بسعادة. في مناسبتين خرجت من المنزل خلسة دون إذن والدي، وكان ذلك بتدبير خاص، حيث كنت أسافر إلى علماء في مختلف الفنون مثل الأدب والمنطق وحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم والفقه، الذين كانوا من أبرز علماء الهند في تلك المجالات. على سبيل المثال كنت أذهب إلى الشيخ أحمد علي سهرنبوري لدراسة الحديث، وإلى الشيخ فيض الحسن في لاهور لدراسة الأدب. كان والدي وأفراد العائلة يتمنون أن أترك هذه الاهتمامات العلمية وأتوجه إلى مهنة المحاماة أو وظيفة حكومية، وبضغط منهم قررت أن أخضع لاختبار المحاماة. وبعد أن نجحت في الامتحان عملت لفترة قصيرة في المحاماة، لكنني في النهاية قررت ترك هذا المجال والتركيز على العمل العلمي. بعد ذلك تم تعييني أستاذاً في علي كره براتب شهري قدره 40 روبية، وهو مبلغ ضئيل جداً. ومع ذلك استمرت غالبية حياتي العملية في المجال العلمي، ورغم عملي في المحاماة والخدمة الحكومية كنت أستمر في التدريس والتعليم، فذلك كان جزءاً منذ طبعي. حياة شبلي، صفحة 116 إلى 117. وظيفة علي كره وتأثيرها في شخصية العلامة شبلي. أقام العلامة شبلي في كلية علي كره من عام 1638 و81 ميلادي حتى عام 1690 و81 ميلادي، واستمر هذا الارتباط حتى وفاة السيد أحمد خان. ويمكن تقسيم هذه المرحلة التي امتدت قرابة 15 سنة إلى 3 أطوار متمايزة. الطور الأول هو طور البدايات، حين عين أستاذاً لتدريس اللغة العربية والفارسية في مراحلها الأولى. في هذا الطور كان على شبلي أن يثبت كفاءته وسط بيئة لم تكن سهلة، فواجه الكثير من التحديات بصبر وثبات. وقد ذكر بنفسه أن راتبه لم يكن يتجاوز 40 روبية، وهو مبلغ زهيد لا يليق بمكانة أستاذ مثله. ويروى أن الكلية أقامت يوماً ندوة علمية كان حضورها إلزامياً للأستاذة جميعا، وقد جرى ترتيب مقاعدهم بحسب مرتباتهم، فوضع مقعد شبلي في الصفوف الخلفية، مما آلمه أشد الألم حتى سالت دموعه، غير أنه لم يفت في عضده، بل واصل مسيرته العلمية بعزيمة لا تلين وجد لا يفتر. الطور الثاني هو طور النضوج والترقي، إذ رفع راتبه إلى 100 روبية، وعين أستاذاً للعلوم الإسلامية واللغة العربية. بدأت مواهبه العلمية تتجلى، ولفتت أنظار السيد أحمد خان، فاختاره ليكون معاوناً له في أبحاثه. وكان شبلي في البداية يسكن بعيداً عن الكلية، غير أن السيد أحمد خان خصه بغرفة في منزله، وأذن له بالاستفادة الكاملة من مكتبته الزاخرة بالنفائس. وكانت الكتب في ذلك الزمن كنزاً لا يقدر بثمن، وقد أتيح لشبلي منها ما لم يكن يحلم به عامة الناس. كلف باستخراج الخلاصات والمقتبسات المهمة من هذه الكتب ليقدمها إلى السيد أحمد خان، ومن هنا بدأ بينهما حوار علمي مثمر
تناول قضايا الحياة والدين والسياسة وشؤون الأمة. وكان السيد أحمد خان يدهش من دقة شبلي وعمق فهمه، ويغتبط بحدة فكره ونضوج رأيه. في هذا الطور لم يكن شبلي مجرد أستاذ في كلية عليقر، بل أصبح العلامة والمولانا شبلي، بل لقب بأستاذ الأساتذة، وقد منحته الحكومة لقب شمس العلماء، وذاع صيته كعالم جليل ومرب بارز قام بجولات علمية إلى تركيا ومصر وبلاد العرب، وكان يستدعى للمشاركة في الندوات والمؤتمرات العلمية داخل الهند وخارجها، حيث أتيح له التعبير عن أفكاره بحرية والتفاعل مع نخبة من مثقفي الأمة وأصحاب الرأي. وخلال هذه الفترة واظب شبلي على حضور جميع الندوات والفعاليات العلمية التي كانت تقام في الكلية، حتى أصبحت المجلات والصحف تزدان بقصائده بالعربية والفارسية والأردية. شيئا فشيئا لم يعد اسمه معروفا في عليقره وحدها، بل شاع ذكره في الأوساط العلمية في عموم الهند. وكان هذا زمنا حافلا بالأدباء والعلماء والمفكرين من أمثال الشيخ أبي الكلام آزاد، ومحمد علي جوهر، والطف حسين هالي، ومحمد حسين آزاد، وعبد الحليم شرر، وغيرهم من الأعلام الذين كانوا يعدون من تلامذته أو متأثرين بفكره. وفي هذا السياق أصبح شبلي أحد أعمدة كلية عليقر، بل من أسباب شهرتها. وقد بلغ في هذا الطور من الإبداع الأدبي، وخاصة في الشعر الفارسي، مبلغاً جعل الأوساط الدينية كما الأدبية تقف مذهولة أمام قوة قلمه. وقد كتب الأديب الكبير الطف حسين هالي عن هذا الشعر قائلاً: كيف يمكن لأحد أن يصدق أن هذا الكلام هو لهذا الرجل الذي ألف لاحقاً كتباً مقدسة مثل سيرة النعمان والفاروق وسوانح الشيخ الرومي؟ هذه ليست مجرد غزليات، بل خمر مزدوج التأثير يمتزج فيها خمر العيون بنشوة الكأس. وإذا كانت غزليات حافظ في مضامينها من حيث الرقة أكثر سحرا، فإن هذه الغزليات أشد حرارة وجرأة في أفكارها. وفي هذه المرحلة أيضا نشأت علاقة علمية خاصة بين شبلي وأستاذه في عليقر المستشرق توماس أرنولد الذي كان يدرس هناك. كان أرنولد يتعلم منه اللغة العربية، فيما كان شبلي يتعلم منه الفرنسية. وقد بلغ من إعجاب أرنولد به أن كان يزوره بنفسه، ومما يروى أنه تأخر مرة 5 دقائق عن الموعد فظل يعتذر له طويلا. وكان هذا هو الطور الذي نضجت فيه أفكار شبلي وتبلور فيه مشروعه الفكري، فقد أصبح يدرك بوضوح أن نهضة المسلمين في شبه القارة لا يمكن أن تتحقق من خلال المواجهة المسلحة، خاصة بعد فشل ثورة عام 1857، وهو الفشل الذي دفع النخبة الواعية من المسلمين إلى القبول، ولو على مضض تتربري بالحكم البريطاني وتقديم الأمن والاستقرار والحفاظ على الهوية الإسلامية كأولوية قصوى. ومن رحم هذه القناعة نشأت 3 مدارس فكرية وعملية بين المسلمين، كان أولها دار العلوم ديوبند التي تأسست عام 1866. يقول الأستاذ جاويد أحمد غامدي في وصف هذا التيار الفكري: إن هذا التيار كان يصر على أن الدين لا يمكن فهمه فهماً مباشراً من القرآن والسنة، متحرراً من مبادئ مدرسته الفقهية وآراء كبار علمائها، كما كان يرفض الثقافة الغربية وعلومها رفضاً قاطعاً، ولا يرى فيها ما يستحق النظر من قبل أهل الدين بأي وجه من الوجوه. ومن أبرز رموز هذا التيار قاسم نانوتوي، رشيد أحمد الجنجوهي، محمود الحسن الديوبندي، أنور الشاهي الكشميري، حسين أحمد المدني، أشرف علي التهانوي، وشبير أحمد العثماني، مقامات سواد 55. وكان هذا التيار يرى أن الحلم الذي رفع لواءه كل من شاه ولي الله الدهلوي والسيد أحمد الشهيد
وهو بعث جديد للأمة الإسلامية لا يزال قائماً ويجب إعادة إحيائه. وقد كانت حركة ريشمي رومال التي نشأت في أعقاب الحرب العالمية الأولى انعكاساً حياً لهذا التصور. في مقابل هذا التيار وجد تيار آخر يرى أن معيار الحق والباطل قد أصبح هو ذاته ما يملكه الغرب من حضارة وعلوم، وأنه لا سبيل للنهوض إلا باتباع النموذج الغربي بكل تفاصيله في العلم والحضارة والمنهج. وكان على رأس هذا الاتجاه السيد أحمد خان الذي أسس في عام 68 الكلية المحمدية الأنجلو شرقية في علي كره. وفي خضم هذين التيارين برز فكر ثالث حمل لواءه الشيخ شبلي النعماني. فما هي المبادئ الأساسية لهذا التيار؟ يجيب جاويد أحمد غامدي قائلاً: إن لهذا التيار مبدأين أساسيين. الأول أن نهضتنا وتقدمنا الحقيقي يكمن في الرجوع إلى الوراء حتى نبلغ ذلك الزمن الذي كان فيه القرآن يتنزل وكان فيه الله يخاطب البشر بواسطة رسوله الأخير. الثاني أن الحاجة إلى الماضي نفسها تستوجب أن نبقى على صلة بالحاضر ونتعرف إليه كما نتعرف إلى الماضي. ومن رموز هذا التيار السيد سليمان الندوي، أبو الكلام آزاد، أبو الأعلى المودودي، حميد الدين الفراهي، وأمين أحسن الإصلاحي. وأنا أسمي هذا الفكر مدرسة شبلي. مقامات سواد 65. لقد رأينا أن شبلي بدأ رحلته العلمية على يد أستاذه المولوي فاروق جرياكوتي، وتحت تأثيره تأثر بشدة بالإمام أبي حنيفة حتى أنه أضاف إلى اسمه لقب النعماني تيمنا به، ثم اختار التخصص في القانون وهو المجال الأكثر شهرة وقبولا آنذاك. ولكن حيوية طبعه لم تسمح له بأن يظل أسير الفقه الحنفي، كما أن مهنة المحاماة لم تكن تشبع ذوقه العلمي. وقد أعجب به السيد أحمد خان إعجابا شديدا فضمه إلى كادر التدريس في كليته، وقد بقي يدرس في علي كره إلى حين وفاة السيد أحمد خان وفاء له وخدمة للعلم. أما من جهة تعطشه للمعرفة فقد كان يدرس اللغة العربية للبروفيسور توماس آرنولد مقابل أن يتعلم منه اللغة الفرنسية، كما سافر إلى أوروبا وزار مصر وبلاد العرب، ولم يكتف بالغوص في بحار العلم بل عاين العالم المعاصر بعينه، فالتقى في مصر بالإمام محمد عبده، وفي تركيا بالسلطان عبد الحميد الثاني. كان شبلي يتفق مع السيد أحمد خان إلى حد ما من حيث الرؤية الفكرية التي ترى أن بقاء الأمة وتقدمها يكمن في نشر العلوم الحديثة وتوسيع دائرتها، غير أن الخلاف بينهما كان شديداً في الجوانب السياسية والاجتماعية. ويمكن تلمس هذا الاختلاف من خلال الاقتباس التالي لتلميذ شبلي البارز السيد سليمان الندوي: عندما تحكم أمة أجنبية بلداً آخر فإن أنجح وسيلة تعتمدها في بسط سلطتها هي زرع الخلافات بين أبناء الشعب الخاضع لسلطانها. وقد بلغ المسلمون والهندوس في الهند بعد قرون من الحروب والصراعات مستوى من الوحدة الوطنية، فأصبح لباسهم متشابها وثقافتهم متقاربة ولغتهم واحدة. ولكن الإنجليز ما إن تسلموا زمام الحكم حتى بادروا إلى إقصاء اللغة الفارسية من الدواوين الرسمية واستبدلوها بالأردية، ثم عمدوا في كلية فورت ويليام إلى صياغة لغة جديدة موازية للأردية أسموها الهندية، وجعلوا الأولى لغة المسلمين والثانية لغة الهندوس. وسرعان ما تفاقم هذا الخلاف وسرى في جسد الأمة حتى استشرى. حياة شبلي سواد 400 إلى 401. وهذا يعني أن الشيخ شبلي وتلميذه السيد سليمان الندوي كانا يعتبران الخلاف بين الأردية والهندية ونظرية القوميتين التي طرحها السيد أحمد خان من مخططات الاستعمار الإنجليزي التي نفذت برأيهم
بسذاجة وحسن نية من قبل السيد أحمد خان، دون أن يدرك أنها كانت مضرة بالمصلحة الوطنية. وكان هذا الخلاف بين الرجلين يمتد أيضاً إلى تأويل للدين والمنهج العملي، فالشيخ شبلي كان يداعم موقف حزب المؤتمر الوطني الكونغرس سياسياً، وهو ما كان للسيد أحمد خان يرفضه بشدة، كما كان له اعتراضات جوهرية على تفسير للسيد للدين الإسلامي. وقد أورد الشيخ للسيد سليمان للندوي في كتاب حياة شبلي عشرات المواضع التي بين فيها أوجه الخلاف هذه، ونقتبس منها ما يلي. ومن بين تلك الوقائع كان الخلاف في تأليف كتاب الفاروق ذا شأن كبير، كل ما لدى العظماء مجتمع فيك وحدك. وقد عبر للسيد أحمد خان عن رأيه هذا في رسالة شخصية وفي مقالة صحفية، وهو ما لم يكن سهلا على للشيخ شبلي الذي كان مولعا بحب للصحابة، ولهذا كتب كتاب الفاروق بكل جهد وعناية، غير مكترث باعتراضات للسيد أحمد خان ولا بسخطه. أما عن علاج مشاكل المسلمين المعاصرة، فقد كان للسيد أحمد خان يراه في أن يتخلى المسلمون عن كل شيء ما عدا الدين ليصبحوا كأنهم إنجليز، بينما كان للشيخ شبلي يرى أن الطريق للصحيحة هو الحفاظ على العقيدة والأخلاق الإسلامية للصحيحة مع قبول ما هو نافع من معطيات العصر الحديث. ومن الطرائف في هذا الباب أن للشيخ شبلي قال مرة في خطاب له في ندوة أو مناسبة أخرى: إن تقدم الأمم الأخرى يكمن في التقدم المستمر، أما تقدم المسلمين فهو في الرجوع إلى الوراء حتى نلتقي بلا الصحابة. وقد أغضب هذا القول للسيد أحمد خان كثيرا، لأنه اعتبره معيقا للمسار الذي كان يسعى لقيادة المسلمين إليه، فكتب ردا قاسيا ضد هذا للطرح. حياة شبلي سواد 268. إعادة تدوين للتاريخ. جانب آخر من جوانب الخلاف بين شبلي وللسيد أحمد خان يظهر في طريقة تناول كل منهما للتاريخ، فقد لاحظ شبلي أن حركة للسيد أحمد خان قد أثرت سلباً على ثقة المسلمين بعلمهم وتاريخهم، وأن بعض المستشرقين بدعم من السلطات البريطانية قد نشروا في الهند كتباً بين علماء المسلمين تسهم في إبعادهم عن ماضيهم المشرق وتزرع فيهم شعوراً بالنفور والدونية. ومن هنا نهض شبلي بمهمة تصحيح هذا المسار، وبدأ يعرض للتاريخ الإسلامي في سياقه للصحيح، ويدحض الاتهامات التي ألصقها به بعض المستشرقين بناء على روايات ضعيفة وفهم ناقص. وفي الوقت ذاته قام بتنقية الفكر الإسلامي من التأويلات الباطلة والمفاهيم المغلوطة التي استقرت في أذهان الكثيرين. ويمكن القول إنه ظهر كابن خلدون عصره، وتعد مؤلفاته التاريخية مثل الفاروق والمأمون وسيرة للنعمان والغزالي وسيرة للنبي من أبرز ما يمثل هذا للتوجه الفكري والمنهجية، كما أنه كان يخطط لمشروع واسع في تأليف الكتب للتاريخية، فأسس لذلك مؤسسات علمية كدار المصنفين، وأقام فترات في الندوة لهذا الغرض. توترات جديدة مع السيد أحمد خان. وفي تلك الأيام وقع حدث زاد من تأزيم الخلاف السياسي والاجتماعي والديني بين الرجلين، إذ رغب السيد أحمد خان في أن يتولى شبلي ترجمة تفسيره للقرآن، فاعتذر شبلي بانشغاله، ثم طلب منه أن يوكل الأمر إلى الشيخ حميد الدين الفراهي، وهو تلميذ شبلي وقريبه في الوقت نفسه. وكان الفراهي حينئذ طالبا مميزا في الكلية، وقد أثبت كفاءته العلمية، لكنه هو الآخر رفض الطلب. وعندما ألح السيد أحمد خان في السؤال عن السبب، أجابه الفراهي: لا أريد أن أعاون على الإثم بالمشاركة في نشر ما أراه باطلا. حياة شبلي سواد 82 و88. ومن الأسباب الكبرى التي جعلت شبلي
يبتعد عن علي غره هي الطبيعة الاستبدادية للسيد أحمد خان في مقابل شخصية شبلي التي اتسمت بالتسامح وروح الديمقراطية، والتي ظهرت في مواقفه السياسية والإدارية والفكرية. فالسيد أحمد خان كان معادياً بشدة لحزب المؤتمر الوطني، بينما كان شبلي يراه وسيلة للوحدة الوطنية وأداة للمطالبة بحقوق المسلمين من الحكومة البريطانية. وقد تعرض شبلي بسبب هذا الموقف لانتقادات لاذعة من السيد أحمد خان، لكنه ثبت على رأيه حتى وفاته، وظل يدعو إلى وحدة المسلمين والهندوس ضمن مشروع سياسي وطني جامع. رغم الخلاف العميق بينه وبين السيد أحمد خان، فإن العلامة شبلي لم يقطع علاقته به، ولم يقدم استقالة رسمية من وظيفته، بل اكتفى بهدوء باتخاذ مسار مهني جديد. وكان هذا التصرف انعكاساً لذوقه الرفيع وأخلاقه الراقية، وهي صفات أصبح من النادر تصورها في أيامنا هذه. وهذا يدل بوضوح على أن شبلي كان ينتمي إلى منظومة فكرية مغايرة، وله رؤية مختلفة يسعى لتحقيقها. وتظهر هذه الشهادة جلياً من خلال عمله لاحقاً في جامعة عثمانية بحيدر آباد، ثم في ندوة العلماء بمدينة لكنة. وقد سبق أن ذكرنا أن الأنشطة العلمية في كلية علي غره وإنجازاتها قد قدمت شبلي نعمانية إلى الهند بأسرها كشاعر متفرد وأديب ناقد وعالم عبقري ومرب مميز. ولهذا وبعد مغادرته الكلية استدعاه نظام حيدر آباد ليشغل منصب مستشار في جامعة عثمانية سنة 99 أمنا، وهو المنعطف الفعلي الذي بدأ فيه شبلي السير في طريق مستقل عن السيد أحمد خان. وفي الجهة الأخرى تأسست ندوة العلماء سنة 1992 ميلادي، وهي مبادرة أطلقت في مدينة كامبور من قبل بعض العلماء الذين كانوا قد استفادوا سابقاً من بيئة علي غره، إلا أنهم كانوا من معارضي الفكر الذي تبناه السيد أحمد خان، واعتبروا أن المؤسسات التعليمية المتأثرة بأفكاره تشكل خطراً على مستقبل المسلمين، كونها تفتقر إلى التوازن والشمول. لذا رأى هؤلاء العلماء ضرورة جمع العلماء من مختلف أنحاء الهند على منصة واحدة لتوجيه المسلمين علمياً ودينياً التوجيه الصحيح. وتجدر الإشارة إلى أن هذا المشروع كان منصة جامعة تجمع بين الفكر التقليدي والفكر الحديث. وقد انضم العلامة شبلي إلى هذا الركب منذ الجلسة التأسيسية الأولى، وألقى خطاباً مؤثراً غير اعتيادي، ومنذ ذلك الحين ظل يشارك بانتظام في الجلسات التي كانت تعقد كل سنتين، وكان من أبرز أعضائها الفاعلين. وقد اتخذ العلماء في الجلسات الأولى قراراً بإنشاء دار علوم يقوم على التوازن بين القديم والحديث، ولكن لم ينفذ المشروع عملياً إلا بعد مداولات طويلة، حيث أعلن عن تأسيس دار العلوم ندوة العلماء فعلياً في الجلسة الرابعة، وذلك في شهر سبتمبر عام 99 مثال 6 أشهر من وفاة السيد أحمد خان. علق شبلي آمالاً كبيرة على هذا المعهد، وربط به العديد من أحلامه. وكانت مجلس ندوة العلماء تضم علماء بارزين من مختلف المدارس الفكرية، بما في ذلك علماء من ديوبند، مما زاد من تفاؤله بأن هذه المؤسسة التعليمية قد تغدو بتكاتف الجميع منارة تعليمية ليس للهند فقط، بل للعالم الإسلامي كله. وفي عام 1905 انضم شبلي رسميا إلى المعهد، وتسلم منصب الأمين العام السكرتير. وعندما قرر شبلي الإقامة في ندوة العلماء، قال له نواب محسن الملك، وكان من أنصار رؤية السيد أحمد خان، قولاً يشبه النبوءة: لن يعارضك أحد في هذه المرحلة الصعبة من عمر ندوة العلماء، ولكن عندما تلوح بوادر النجاح والازدهار سينقلب عليك فجأة كل أولئك المولويين. حياة شبلي سواد 639.
لقد أدل نواب محسن الملك بتلك النبوءة لأنه كان يدرك أن شبلي كان ينتمي إلى تيار فكري ثالث، وأن عقول ندوة العلماء في مستقبل الأيام لن تتمكن من مجاراته أو الوقوف إلى جانبه. ظل شبلي ما دام مرتبطاً بجامعة عثمانية في حيدر آباد يحمل آمالاً عريضة تجاه ندوة العلماء، ولكن حين أصبح أميناً عاماً معتمداً للمؤسسة بدأ يشعر تدريجياً أن هذا الركب ليس هو القافلة التي لطالما تمنى أن يكون أحد منشديها. كانت نبوءة نواب محسن الملك توشك أن تتحقق. فعلى سبيل المثال واجه شبلي مقاومة شديدة في سعيه لإدراج اللغة الإنجليزية كمادة دراسية في مناهج المدرسة، إذ كان تعليم الإنجليزية لعامة الناس قد أصبح أمراً مقبولاً، لكن لا يزال ينظر إلى تعلم العلماء لها على أنه إثم عظيم. غير أن شبلي كان يرى أن تعلم الإنجليزية ضرورة ملحة، بل إنه أراد أيضاً أن تدرس السنسكريتية والهندية كلغتين أساسيتين في المراحل التأسيسية. وعندما رفضت هذه الفكرة طلب منهم على الأقل أن تسجل كتوصية، ولكن حتى هذا لم يقبل. ومع ذلك حين أصبح معتمداً تمكن من تمرير اقتراحه، فأدرجت اللغة الإنجليزية في المنهج على مستوى الصفوف الأولى. استمر شبلي في جهوده الإصلاحية بعد توليه زمام المسؤولية، وحقق في ذلك نجاحاً كبيراً. فقد أصبح طلاب ندوة العلماء يصنفون ضمن نخبة العلماء البارزين في الهند من حيث الكفاءة والقدرة العلمية. لكن في المقابل بدأت حملات المعارضة له علنا، وعلى الرغم من هذه النجاحات الباهرة بدأت فئة من الحاسدين والمخالفين تلاحقه بالاتهامات، وبدأ يشاع أنه في الحقيقة مجرد وكيل لسيد أحمد خان جاء لينفذ أجندته. وأخذ المتشددون في الدين الذين يقيسون التقوى بالمظاهر واللباس فقط يتهمونه بالتقصير في شعائر الإسلام، واستخدمت أشعاره بالفارسية كذريعة لإدانته، وكثرت التهم التي سيقت ضده، وبلغ الأمر أن اتهم بارتكاب جريمة لا تغتفر، وهي إدخال العقل في تفسير الدين، إذ كانوا يرون أن الدين يؤخذ بالتسليم لا بالعقل، وأن إخضاعه للمنطق يعد خيانة للأمة. حتى إن إحدى المراحل شهدت صدور فتوى بتكفيره، غير أن بعض العلماء المخلصين من نفس الجماعة سارعوا إلى التنديد بهذا التجاوز، فأسقطت الفتوى وباتت غير ذات تأثير. كان شبلي مثالاً للإخلاص ومدافعاً عن كرامة الإنسان. شعر بغضب ومرامة عميقة تجاه تلك الحملة الجاهلة، وبعد محاولات متكررة لإصلاح الحال انهارت عزيمته أخيرا، فاستقال في عام 29 مثل الجزرة، ثم انفصل تماماً عن دار العلوم في عام 39 مثل الجزرة. كان هذا المعهد قبل أن يتسلم زمامه مجرد مدرسة، أما الآن فقد أصبح جامعة علمية بحق. كانت المحبة لشخصه قد غمرت قلوب الناس من شتى أنحاء الهند، فراحوا يطالبونه بالعودة، وخرج الطلاب في إضرابات احتجاجاً على مغادرته، لكنه آثر الصمت ورحل بهدوء إلى أعظم كرة. أما من تولى إدارة ندوة العلماء من بعده فكان الشيخ خليل الرحمن، الذي أراد أن يسيرها وفق النمط التقليدي الخالص، مخالفاً بذلك الأهداف والمقاصد الأساسية التي قامت من أجلها الندوة. وكأن لسان حال الموقف يقول مع الشاعر: मीर क्या सादे हैं, बीमार हुए जिसके सबब उसी उतार के लड़के से दवा लेते हैं, या लबसातति मीर लक़द मरिज़ बिसबब الأطار ثم يذهب ليأخذ الدواء من ابن الأطار. تأسيس دار المصنفين ومدرسة الإصلاح. عندما غادر الشيخ شبلي الندوة كان في ذهنه مشروعان كبيران: الأول تأسيس مؤسسة بحثية باسم دار المصنفين تعنى بتأليف وتحرير الكتب العلمية، والثاني إنشاء مدرسة تعليمية عظيمة تكون خالية من نقائص علي جرها والندوة،
ومزودة بمحاسنهما، ومن رحم هذه الفكرة ولدت مدرسة الإصلاح. أما تفاصيل تأسيس مدرسة الإصلاح فإنها بدأت عندما أسس أقارب الشيخ حميد الدين الفراهي وبعض المسلمين الطيبين في قريته فريهة جمعية باسم إصلاح المسلمين عام 906، وكانت هذه الجمعية بمثابة منصة يجتمع فيها العلماء من حين لآخر للوعظ والإرشاد، ومن بينهم علماء مشهورون مثل عبد الحق الحقاني والشيخ ثناء الله الأمرتسري. وفي عام 1909 تحولت هذه الجمعية إلى مدرسة دينية، وأنشئت لها بعض المباني البسيطة من الطين. وحين بدأ الناس يهتمون بها طلب من الشيخ شبلي عام 910 ميلادي أن يتولى رعايتها، وكان آنذاك لا يزال في ندوة العلماء. نظم شبلي اجتماعاً كبيراً للتعريف بالمدرسة، ودعا إليه الشيخ عبيد الله السندي خصوصاً، وكانت هذه أول لقاء بين شبلي والسندي، وكان سبب حضور السندي هو العلاقة الوثيقة بينه وبين الشيخ الفراهي الذي كان يدرس حينها في كراتشي بأمر من شبلي، وكان يلتقي هناك بالسندي في مناقشات حول فهم القرآن. وبهذا الاجتماع شاع اسم المدرسة في المناطق المجاورة. وبعد هذا الاجتماع كتب شبلي إلى الشيخ الفراهي في أبريل 2910 ميلادية، كما استدعى شبلي 2 من أذكى طلابه من الندوة، وهما عبد الرحمن النجرامي ومعين الدين. وعندما تحرر شبلي نهائياً من الندوة قرر أن يجسد حلمه في هذه المدرسة بالذات، فكتب رسالة تاريخية إلى الشيخ الفراهي الذي كان في حيدر آباد آنذاك ترتب له شبلي أمور الوظيفة هناك. ومن سياق الرسالة وظروفها يبدو أن الفراهي قضى حياته كلها خادماً لأوامر أستاذه وأخيه في الدين شبلي ملتزماً بمؤسساته. كتب له شبلي يقول: المسألة هي هل نكرس قوتنا القومية في سراي مير أم في أعظم كرة؟ فالأمة لا تحتمل الأمرين معا، ينبغي على الأقل أن يكون لكل منهما موقع منفصل مع بقاء العلاقة بينهما. أحيانا يخطر في بالي أن نجعل أحدهما مركزا للتعليم الديني والدنيوي، بحيث نعد فيه خدام الدين ونتيح فيه التعليم الديني العالي كأنه غروكل. عبر عن رأيك. إذا كان الناس في الندوة لا يسمحون بالعمل فلا بد من إنشاء ميدان جديد، ينبغي علينا جميعا الإقامة هناك. لا بد من إنشاء مكتبة لائقة هناك. إذا كنت مستعدا بعزم راسخ فأنا موجود. اليوم سيتخذ القرار بشأنك من قبل مدير التعليمات، وهذا هو السلم الأخير، لكن حتى لو كان القرار لصالحك فلن أفضله على خدمة الأمة. ينبغي وجود حد أدنى من المعيشة، وسيتحقق بطريقة ما. أنت بنفسك قلت سابقا: الوظائف والمناصب ذات الرواتب العالية زائلة، أما هذا العمل فدائم. مكتوبات شبلي حميد 76. وبعد فترة قصيرة توفي شقيق شبلي مولوي إسحاق، فعاد شبلي إلى أعظم كره لتنظيم مشاريعه المنتشرة. وحين تبلورت في ذهنه الخطة التي سبق أن أشار إليها في رسالته للفراهي، بدأ في البحث عن مدير مناسب للمدرسة في سراي مير. فرد عليه الشيخ حميد الدين قائلاً: لماذا لا تتولى الإدارة بنفسك؟ فأجاب شبلي في 21 من سبتمبر عام 1914 ميلادياً: يا أخي، كيف لي أن أتولى إدارة مدرسة سراي مير بهذا الضعف والانكسار؟ ابحث عن شخص آخر وسأقدم المساعدة المكتنفة. مكتوبات شبلي حميد 75. وبعد تفكير دعا في بداية أكتوبر 1914 ميلادي مولوي مسعود علي إلى أعظم كرة، وكلف من خلاله مولوي شبلي المتكلم بإدارة المدرسة. وكان في ذهن شبلي حينها مشروع يجمع بين دار المصنفين والمدرسة وسراي ميري لتشكيل جامعة إسلامية شاملة.
وكان هذا هو الحلم الذي انتقل من أجله من عليكرة إلى ندوة العلماء، لكن أنصار القديم قيدوا خطواته، والآن قرر أخيراً أن ينشئ مؤسسة نموذجية وفق تصوره. وبعد أن أتممت التخطيط بدأ في دعوة طلابي، لكن أجلته قد اقترب. وعندما اجتمع هؤلاء التلاميذ كان شبلي قد ألزم الفراش بمرض الموت. وفي اليوم الثالث بعد وفاته اجتمع الشيخ حميد الدين الفراهي مع بعض تلاميذ شبلية، وأسسوا جماعة باسم إخوان الصفا، وهدفها إتمام المشاريع غير المكتملة لمرحوم شبلية. وكان من بين أعضاء هذه الجماعة مولوي مسعود علي الندوي، مولوي شبلي المتكلم الندوي، السيد سليمان الندوي. استقالة الشيخ حميد الدين الفراهي من وظيفة حيدر آباد وتكريس حياته للخدمة العلمية. استقال الشيخ حميد الدين الفراهي من وظيفته في حيدر آباد وكرس حياته لخدمة هذا المشروع، وجعل من تعليم القرآن الكريم وتدريسه محوراً ومتلقاً له، فقام بوضع منهج خاص به. وقد راعى في إعداد هذا المنهج وصية أستاذه وأخيه العلامة شبلي النعماني، والتي مفادها أنه يجب تأسيس بيئة علمية وفكرية تراعي كل الوسائل والأساليب الصحيحة الحديثة، وتعيد إلى الأذهان أجواء عصر الصحابة الكرام، وتعمل كجسر بين القديم والحديث. لأن مدرسة شبلي كانت ترى أن طريق نهضة الأمة لا يمر إلا عبر هذا الجسر. وهكذا كانت مشيئة الله سبحانه وتعالى أن تتحقق أمنية شبلي المتعلقة بالمدرسة في الأيام الأخيرة من حياته. وقد توفي شبلي رحمه الله في 18 من نوفمبر سنة 1914 ميلادياً عن عمر يناهز 57 عاماً. شبلي النعماني كعالم ديني فريد من نوعه، كان شبلي ليس فقط من العلماء البارزين في التراث العلمي الإسلامي الكلاسيكي، بل كان أيضا على اطلاع واسع بالأفكار والنظريات الحديثة لعصره. وهذه الخصوصية جعلت منه عالماً يحتذى به ويشاد بعلمه. وقد سار على نهجه علماء مدرسة شبلي، بل حتى بعض العلماء الذين لهم شخصيات مستقلة ومناهج خاصة. ومن الشواهد على هذا ما ورد في مقالاته المتعددة، ومنها ما ورد في المجلد 7 من مقالات شبلي، حيث تناول موضوعاً مهماً من مواضيع عصره، وهو نظرية التطور. في هذا المقال، ورغم اختلافه مع داروين، إلا أنه اعتبر عملية التطور حقيقة لا يمكن إنكارها. وقد كتب في هذا الصدد: لقد كافأ بلدنا داروين على 20 سنة من جهده العلمي بأن نعتوه بالقرد، لأنه قال بأن أصل الإنسان قرد. ولكن مسألة مثل هذه قد أقرها معظم فلاسفة أوروبا، ولا يصح الاستهزاء بها. المسألة مسلمة إلى حد أنه توجد مئات من الأنواع من النباتات والحيوانات، بل حتى من الكلاب والخيول. والسؤال هنا: هل خلقت هذه الأنواع كلها مستقلة منذ البداية، أم أنها نشأت من نوع واحد تطورت منه؟ إن عامة الناس يظنون أن كل النباتات والحيوانات خلقت منفصلة عن بعضها، فيما يرى داروين أن نوعاً واحداً خلق أولاً ثم تطور حتى وصل إلى الإنسان. والسؤال الآن: أي الاحتمالين أرجح؟ وماذا تشهد عليه تجاربنا اليومية؟ نرى ليلاً ونهاراً أن كل شيء فيه تطور، فقد كانت للورد نوعان أو 3 فقط، واليوم صار له مئات من الأنواع. وهذا يدل على أن الأشياء الراقية لا تخلق فجأة، بل تتطور من أدناها إلى أعلاها. وهكذا نرى أن الأشياء الدنيا ترتقي في الطبيعة. بناء على ذلك، فالراجح أن الجمادات والنباتات والحيوانات كلها تطورت من نوع إلى نوع آخر. فإذا قال أحد إن مئات من أنواع الحمام خلقت كلها بشكل مستقل، فستقول له ببساطة: هذا خطأ، بل الله خلق نوع الحمام ووضع قانوناً للتطور والتنوع، ووفقاً لهذا القانون نشأت أنواع مختلفة.
فلماذا لا نقبل أن الله خلق نوعاً واحدة ووضع قانوناً للتطور ووفقاً له نشأت الأنواع الأخرى؟ الصفحة 85. ثم أضاف في تفصيلاته أن داروين لم يكن أول من قال بفكرة التطور، بل سبقه إلى ذلك عدة من العلماء المسلمين. وقد أشار في هذا الصدد إلى فلاسفة رسائل إخوان الصفا وإلى ابن مسكويه وأحمد نظامي العروضي السمرقندي الذين كانت لهم آراء في نظرية التطور. حادث القدم: في 17 من مايو 1907 ذهب شبلي إلى أعظم غره لحضور مناسبة، وعندما دخل إلى غرفة النساء جلس على مقعد ورفع قدمه. كان هناك بندقية ملقاة في الغرفة، وكانت هذه البندقية قد تركها ابنه حامد حسن لصيد الغراب التي كانت تلحق الضرر بثمار شجرة الليتشي في بستانهم، وكانت البندقية محشوة بالذخيرة. أراد الشيخ أن يعطي البندقية لزوجة ابنه لتضعها في مكان آمن، ولكن عندما حاول إمساكها انطلقت الرصاصة عن طريق الخطأ، على الرغم من أنفوهة البندقية كانت موجهة إلى الأسفل، إلا أن الماسورة كانت قريبة جدا من قدمه. وبحسب سيد سليمان الندوي فقد أصيب الكاحل بالكسور، وكانت قدمه معلقة بواسطة عرقين فقط، وعندما تم إخراجه كان كعب قدمه قد انفصل عن باقي القدم. بسبب هذا الحادث اضطر الطباء إلى بتر قدمه من منطقة الساق، ومن ثم عاش بقية حياته باستخدام قدم صناعية. كان لهذا الحادث أثر عميق في حياة الشيخ، بقي في أعظم غره لأكثر من 3 أشهر، حيث اعتبر الشيخ أمين أحسن إصلاحي هذا البقاء بمثابة اعتكاف. ووفقاً لإصلاحي فقد أتاح هذا الحادث لشبلي فرصة للخروج من حياة مشحونة بالأحداث والتفكير في هدوء. وخلال هذه الفترة قام أيضاً بكتابة الشعر الفكري، وبدأ في وضع خطط للمستقبل. كتب شبلي عدة أبيات متعلقة بحادث قدمه، ومنها هذه الأبيات: شبلی نامہ سیہرا بخبر اے املش پا بريدند او صدا خاست كسرمي بايست، والتي تعني بأن قدم شبلي قد قطعت نتيجة لآثامه، ثم جاءت نداءات من الغيب تطلب أن يتم قطع رأسه. في عام 1913 ميلادي تم توسيع إحدى الطرق في مدينة كامبور الواقعة في ولاية أوتار براديش، وكانت إحدى المساجد تقع في جزء من هذه التوسيعة في منطقة مجهلي بازار. اعترض المسلمون على هذه التوسيعة، وتم اتفاق على أن يتم إزارة الجزء الشرقي من المسجد والذي كان يحتوي على دورات المياه. وأعلنت الحكومة البريطانية أنها ستقدم بديلاً لهذا الجزء، إلا أن بعض المسلمين المتحمسين لم يفتنعوا بذلك ورفعوا دعوى قضائية، ولكن المحكمة حكمت ضدهم. بعد صدور الحكم قامت الحكومة البريطانية بهدم الجزء الشرقي من المسجد وبدأت في بناء الطريق. قرر المسلمون إعادة بناء الجزء المهدوم، وعندما بدأوا في إزالة الطريق أطلقت عليهم القوات النار. وكان قرار المسلمين غير قانوني وعاطفي، ولكن في نفس الوقت كان قرار الحكومة البريطانية قاسيا وظائما. وفي هذا الحادث استشهد عدة المسلمين بما في ذلك الطفلة. وبسبب تدهور حالة قدمه نتيجة للحادث السابق لم يتمكن شبلي من المشاركة في الاحتجاج، حيث كان في بومبي للعلاج، ولكنه كتب شبلي قصيدة طويلة احتجاجاً على الحادث. وقد أثارت بعض الأبيات من قصيدته ضجة كبيرة في الأوساط العلمية في الهند. अजब क्या है जो नोखिजों ने सबसे पहले जाने दे कि बच्चे हैं सवेरे उनको सो जाने की आदत है, शहीदान वफा की खाक से आती हैं आवाज़ें कि शबली बम्बई में रह के महरूम सादत है। वफात शकीक शिबली كان المولوي إسحاق الشقيق الأصغر لشبلي محامياً ناجحاً وزعيماً سياسياً نشطاً، كان من أنصار الرابطة الإسلامية
إلا أنه كان يعارض بشدة النظام التنتخابي المنفصل، إذ كان يعتبره كما كان شبلي مؤامرة استعمارية ضد الوحدة الوطنية. وقد أراح شبلي من انشغاله بأمور الأراضي والعقارات العائلية وغيرها من التشويشات حتى يتمكن من التفرغ لأعماله العلمية والوطنية. توفي في 5 أغسطس عام 1914 ميلادي، فكانت وفاته صدمة كبيرة لشبلي. كان شبلي قد استقر بالفعل في أعظم كرة، وبوفاة شقيقه لم يغادرها وبقي هناك بشكل دائم، وقد خفف من حزنه العميق بمحاولة إتمام الأعمال التي تركها شقيقه غير مكملة. أسست عائلة شبلي مدرسة تعليمية مرموقة في سراء مير تحت اسم المدرسة التعليمية، وكانت تتلقى دعما حكوميا، لكن لأسباب معينة تدهور مستواها لتصبح مدرسة متوسطة. أعاد المولوي إسحاق تنظيمها ورفع مستواها إلى المرحلة الثانوية، وأخبر أخاه شبلي أنه يخطط لتحويلها إلى كلية. عندئذ تولى شبلي المشروع بنفسه، لكنه وافاه المنية قبل أن يتمكن من إكماله. واصلت العائلة جهودها، وفي النهاية وبحسب وصيته نالت المدرسة في عام 29 ميلادية الاعتراف بها ككلية، وأطلق عليها اسم كلية شبلي، ولا تزال قائمة حتى اليوم وتعتبر من أفضل الكليات في منطقتها. حقيقة علاقة شبلي بعطية فيضي. كانت عطية فيضي من أبرز التشخيصات العلمية واجتماعية في عصرها. ولدت عام 1877 في إسطنبول لعائلة بهرية إسماعيلية. كان والدها حسن أفندي يحتل منصبا رفيعا في الدولة العثمانية، وكانت تجارته ممتدة بين الهند وتركيا والعراق وإسطنبول، وكان له علاقات وثيقة مع النخب الهندية والحكام. ويستدل على ذلك أن ابنته الكبرى نازلي بيغم كانت ملكة لإحدى الإمارات الهندية جنجيرة بعد زواجها من حاكمها، كما أن ابن خال عطية كان وزارة مالية لإمارة حيدر آباد، إحدى أغنى الإمارات الهندية آنذاك. حصلت عطية على تعليمها في جامعة كامبريدج، وبفضل رحلاتها العلمية والسياحية أتقنت الإنجليزية والعربية والفارسية والتركية والأردية. كانت شغوفة بالفنون والموسيقى والأشعار والأدب، واستطاعت بفضل ذكائها ومكانتها الاجتماعية أن تحجز مكانا مرموقا بين التجارب الهندية في بلاد بريطانيا. أقامت علاقات قوية مع شخصيات مرموقة مثل العلامة إقبال وجمشيد جي تاتا مؤسس شركة تاتا وسروجني نائيدو، بالإضافة إلى أمراء وملوك من الهند. ومن الطرف المعروفة عنها ما رواه أشعر ناثر القادري في كتابه ياد رفتقان أن عطية أخذت توقيع المهاتما غاندي بطريقة غير تقليدية عندما كانت على متن نفس السفينة العائدة من مؤتمر المائدة المستديرة الأول، حيث وخزت إصبعه بدبوس وأخذت توقيعه بقطرة من دمه، فيما قد يكون من أغرب التواقيع في التاريخ. تزوجت عطية عام 99 من فنان اعتنق الإسلام يدنى صموئيل فيضي، الذي أصبح اسمه رحمن فيضي. بعد قيام باكستان جاءت إلى كراتشي بناء على دعوة من مؤسسها محمد علي جناح، وتم منحها عقار بديل عن ممتلكاتها في الهند، وأطلقت عليه نفس اسمه إيوان رفعت، حيث أنشأت متحفاً للفنون. إلا أنه خلال فترة حكم أيوب خان الملتفاء تم نزع هذا العقار منها بطريقة مهينة وغير إنسانية، طرقت كل أبواب الاعتداد وأفسد جهودها. إن بعد وفاة زوجها اضطرت للتعيش في الفنادق، وتوفيت عام 79 في فقر مدقع. أما قصة علاقتها بشبلي فقد بدأت عام 1992 ميلادي،
عندما سافر العلامة شبلي إلى القسطنطينية، وهناك التقى بوارد عطية حسن أفندي، ونشأت بينهما صداقة استمرت بعدها المراسلات بينهما. وكانت عطية تطلع على هذه الرسائل، فتعرفت على شخصية شبلي. بعد 16 عاماً، وفي يناير 1908، التقت عطية بشبلي لأول مرة بدعوة من أختها ملكة جنجيرة، عندما جاء شبلي إلى بومبي للعلاج من إصابة في قدمه، وكانت الإمارة قريبة من بومبي. وبعد ذلك استؤنف التراسل بينهما حتى وفاة شبلي. لم يخف شبلي علاقته بعطية أو مراسلته لها، بل كان يعرض رسائلها بفخر على أقاربه ويخبرها بذلك. وكانت عطية تعلم أن بعض المقربين من شبلي كانوا مطلعين على تلك التراسلات، كما كانت أختها زهرة فيضي على علم بهذه المراسلات، ما يعني أن هذه العلاقة لم تكن سرية ولا تضمنت عبارات حميمية أو عاطفية. بل كتب شبلي لها ذات مرة يقول: رسائلك الآن صارت من النوع الذي أقرأه لأصدقائي فيستمتعون بها ويهزون رؤوسهم إعجابا، كما قال ابنتي فاطمة جاءت للعلاج، وعندما قرأت رسائلك ذهلت وقالت: هل توجد نساء بهذه الكفاءة؟ بعد وفاة الشبلي بسنوات عدة، حين حاول بعض الكتاب قليلي التثقف إعطاء طابع خاطئ لعلاقة التشبيلي بعطية فيضي، تدخل أهل العلم التجدين، فقد أبدوا استغرابهم من أن هذه القصة حول التراسل والعلاقة بين الشبلي وعطية لم تطرح أبدا في حياة الشبلي، بل كذبوا هذه الرواية وكشفوا عن التعصبات السياسية والدينية الكامنة وراءها. كتب الدكتور محمد إلياس الأعظمي في مقاله: العلامة الشبلي وعطية فيضي، بعض الحقائق ما يلي. بعد وفاة الشبلي ب11 سنة، حصل محمد أمين زبيري 1870-1958 على تلك التراسل اللتان كان الشبلي قد أرسلها إلى زهرة وعطية فيضي، ونشرها عام 1975 تحت عنوان خطوط الشبلي. وقد كتب المقدمة لها مولوي عبد الحق 1870 إلى 2161، المعروف باللقب أبو الأردو، حيث شعر من خلالها بوجود إخلاص في العلاقة بين الطرفين. ومن هذه المقدمة غير الواقعية بدأت تنتشر فكرة العلاقة الحميمة بين الشبلي وعطية. وفي عام 1935 ميلادي أعاد زبيري نشر التراسل، وتبعها بعدة مقالات وكتب عن هذا الموضوع، منها ذكر الشبلي وحياة الشبلي العاطفية، ونشرت منها طبعات متعددة وموسعة. ثم في عام 99 و500 ميلادي كتب الدكتور وحيد قريشي 99 و500 309 كتابه حياة الشبلي العاطفية، وراح يستخرج معاني باطلة وخيالية من تلك التراسل تحت ذريعة النقد النفسي، محاولا تصوير مؤلف الفاروقي كشخص عاشق ميال للغرام، ولكنه تراجع لاحقا واعتذر عن كل ما كتبه في هذا الطرف. كذلك أضاف الشيخ محمد إكرام 99-87 لونا أدبيا في كتابه شبلي النامة تحت عنوان وادي الزهور. ونظرا لكون الشبلي من أنصار المؤتمر النوعي الهندي ومعارضه للرابطة السلمية بشدة، فقد رأى بعضهم متعة في تصوير أحد خصوم نظرية الدولتين عليه كعاشق ولهان. وكان قد نشب خلاف عميق بينه وبين السيد أحمد خان في سنواته الأخيرة. ولهذا السبب فإن أغلب الكتاب باستثناء قليل من أهل القلم التجدين في باكستان قد تبنوا الرؤية التي صاغها كل من مولوي عبد الحق أمين زبيري والدكتور وحيد قريشي،
حتى الدكتور جميل جالبي 99 98 أحد أبرز النقاد والتاريخيين المعاصرين للأدب، ذكر في كتابه تاريخ الأدب الأردي اسم عطية أولاً عند حديثه عن الشبلي، ثم تطرق إلى إنجازاته. كما استخدم نصر الله خان كلمات مثل العاشق والمعشوق عند حديثه عن الشبلي، مما ساهم في تكريس هذه الرواية المؤسفة. أما مكاتيب الشبلي فهي موجودة ومتاحة للجميع، وكما تقول عطية فيضي فإنها خالية تماماً من أي مضمون عاطفي فاضح، وإنما تتسم بنبرة عالية من البلاغة والسلاقة الأدبية المميزة، وهذا من خصائص كتابة العلامة الشبلي. فللشبلية نفس التنبير والسلاقة التي نراها عند أمثال حبيب الرحمن، خان الشرواني، مهدي أفادي، السيد عازاد، بل وحتى خواجة حسن النظامي المعروف بروحه الطريقية. فماذا يمكن أن نسمي هذا؟ وأهم مما ذكرنا أن كاتب سيرة الشبلي والباحث الكبير السيد سليمان الندوي لم يذكر أي شيء في هذا الموضوع، ولهذا يمكن قول بلا أدنى خوف من النقد أن هذه القصص المختلقة لا تعكس إلا التجاهل بالشبلي والصحافة التاريكة والعداوات السياسية. الحياة الأسرية. تزوج الشيخ الشبلي مرتين، تم التزاوج الأولى داخل العائلة وفي قريته بندول، ورزق منها بعدة أولاد، لكن أغلبهم توفي في طفولتهم، وتوفيت له ابنتان فاطمة ورابعة بعد أن أنجبتا أبناء، وكان ذلك خلال حياة الشبلي. توفيت زوجته الأولى عام 1795 ميلادي، ولم يتزوج بعدها لمدة 5 سنوات، لكنه وافق على التزاوج مرة ثانية عام 1901 ميلادي نزولا عند إلحاح الأقارب، وكانت الزوجة الثانية أصغر منه بكثير، أنجبت له بنتين وولدا واحدا عام 1904، لكن التلاعة وفيت في الطفولة. كان للشبلي ارتباط خاص بابنه، وكتب في رسالة من حيدراباد بتاريخ 2 مايو 1904 قائلا: في هذا السن التقدوم جعلني الله أبا، والآن أشعر بالخوف، لكنني أجد فيه أيضا سلوات لقلبي، لكن هذا اللعب الصغير اختطفه القدر وهو لا يزال رضيعا، وما إن جرح قلبه بهذا الفقد حتى تلقى صدمة أخرى بوفاة زوجته الثانية في نفس السنة. جاء الشيخ أبو الكلام الآزاد لمؤاساته في أعظم كره، وقال إن الشبلي كان يبكي بحرقة، لقد كانت تلك خسارة عظيمة له. بعد ذلك عاش الشبلي أعزبا لمدة 10 سنوات حتى وفاته، ولم يتزوج مرة أخرى. العادات والخصائص. بحسب كاتب سيرة الشيخ شبلي النعماني السيد سليمان الندوي، فإن البيئة التي عاش فيها شبلي تقتضي بطبيعتها أن يكون مغرما بالمال والمقام والشهرة والسلطة والجاه، تماما كما يكون عليه حال الناس الدنيويين. فتأمل في شأن رجل نشأ في أسرة ميسورة، وكان يشغل منصبا مرموقا ومسؤولا، وكان والده وإخوته وأقاربه محامين في المحاكم العليا، ويشغلون مناصب حكومية رفيعة، ويقطنون في منازل وفيلات على الطراز الإنجليزي، وقد أقام في عليكرة لمدة 16 عاما، وشاهد فيها كافة مظاهر الدنيا والجاه والعظمة، ثم عاش سنين في أوساط نبلاء حيدراباد. أفلا يتوقع من مثل هذا الشخص أن يكون مولعا بالمظاهر الدنيوية؟ لكن أيا من تلك الأمور لم يجذبه، بل عاش غالبا حياة بسيطة جدا، ولم يكن يستنكف عن تقلد الوظائف التواضعة عند الاحتياج، ولكنه لم يساوم قط على الكرامة والمبادئ. لم يكن يحب مهنة المحاماة، فاستجاب لنداء ضميره في وقت لم تكن فيه مثل هذه القرارات مألوفة، واكتفى برواتب تتراوح بين 10 و40 روبية شهرية، وخفض مستوى معيشته وفق ذلك.
ورغم وجود عقارات تدر دخلا في أسرته وأسرته الزوجية تقدر ب2,000 روبية إلى 3,000 روبية، فإنه لم يرضى أن يأخذ منها شيئا، وقنع دوما بعيش من كسب يده، ولم يستفد حتى من عوائد كتبه. وكان مخلصا للغايات لهدف حياته، فعقب خروجه من حيدراباد كرس وقته لندوة العلماء، وهو أمر عد في نظر جماعة عليكرة بمثابة انتحار، إذ كانت أبواب الرزق مفتحة له، لا سيما من كلية عليكرة التي كانت تنتظره. فقد كتب له نواب محسن الملك حين أراد المجيء إلى ندوة العلماء: تعال فورا إلى الكلية، وسيعاد لك راتب حيدراباد بالإضافة إلى 100 روبية من الكلية، غير أن السيد رفض هذا العرض. ثم جاءه عرض من بيغم بهوبال للذهاب إلى هناك، لكنه لم يؤثر فيه أيضا. وبعد أن ذاع صيته لم تتركه كلية عليكرة وشأنه، فعندما فتحت قسما متقدما لتعليم العربية استدعي المستشرق الألماني الشهير يوسف هارفيس للتدريس، ودعي الشيخ لمعاونته مقابل 200 روبية شهرية، غير أنه رفض هذا العرض كذلك. ولو جمعت مداخيله لما تجاوز متوسطها 200 روبية شهرية، وهو مبلغ تافه أمام كفاءاته العلمية. كانت حياته بسيطة، ومصاريفه التشخيصية قليلة، لكنه لم يعش أبدا عيشة المحتاجين. كان يصاحبه خادمان أو أكثر دوما، ويرتدي ملابس من الطبقة المتوسطة، وكان محبا للطعام الطيب لا يحتمل الطعام السيء، وكان مغرما بالمخطوطات، ويدفع 200 روبية إلى 150 روبية لقبال بعض الكتب، كما كان يتبرع بمبالغ كبيرة، ويسافر غالبا في الدرجة 7 تحويلا للمال من أجل خدمة القضايا القومية والعلمية. تحمل نفقات رحلته إلى البلاد الإسلامية بنفسه، ولم يقبل من أحد فلسا واحدة، وكانت إقامته السنوية في بومبيل 4 أو 5 أشهر بسبب تغير المناخ وتحسين صحته، تتطلب نفقات كبيرة مما أثر في حالته المالية. كان مثالا كاملا في التمسك بالقيم السارقة، وكان يومه يبدأ غالبا بتلاوة القرآن الكريم فجرا، وينتهي بعد صلاة العشاء. وكان في العادة يقرأ الكتب في النصف الأول من النهار، ويأخذ منها ملاحظات، ويشتغل بلا التأليف. وكان بعد صلاة العصر إلى المغرب يخصص وقتا ثابتا للقاء زواره وأصدقائه. كان يحب زوجته وأولاده وأقاربه حبا عظيما، وقد تزوج والده في حياته بزوجة ثانية، وكان ذلك مما لا يرضاه الشيخ شبلي أبدا، فلم يزر بيت زوجة أبيه أثناء حياة والده. لكن حينما توفي والده لم يكتف بزيارتها، بل خصص لها نفقات شهرية منتظمة، وكان يزورها بنفسه للسؤال عن حالها وسلامتها. ويكتب السيد سليمان اللندوي أن أقرب الناس إلى قلبه كان ابن خاله وتلميذه المقرب مولوي حميد الدين الفراهي، وكان يقدمه على نفسه في كل أمر. فحين جاءت فكرة ترجمة مقدمة ابن خلدون من كابل رشح اسمه. وعندما كتب نواب محسن الملك بشأن منصب أستاذ اللغة العربية في كلية عليكرة، بذل شبلي جهدا لتعيينه، وتم تعيينه بالفعل. وعندما وقع الاختيار على شبلي لمنصب مدير دار العلوم بحيدر آباد، تنازل عنه لحميد الدين الفراهي. كان معجبا بفهمه العميق للقرآن، وبحسن ذوقه في الفارسية وبلاغته. كان يستشيره في المسائل العلمية، وكان يطلق عليه الدرويش لما فيه من زهد وتدين وإخلاص. كان بالفعل مثالا في التدين، مواظبا على العبادة، قائما للتهجد، متقية، متوكلة، صابرة، متواضعة، ومجموعة من الصفات الطيبة. وكان أقرب الناس إلى شبلي. كان شديد الحساسية، حتى إذا شعر بوجود غريب في غرفته لم يكن يستطيع النوم،
وكان حريصا على أن لا تزعج شخيرته التآخير للآخرين أو تؤثر على راحتهم أو تركيزهم. كان اهتمامه بالنظافة كبيرا جدا، لا يحتمل الفوضى أو القذرة من حوله بأي شكل من الأشكال. التقى شبلي بمحمد علي جناح سنة 99 مي، وكان جناح حينئذ من أنصار الوحدة بين المسلمين والهندوس. تمت هذه المقابلة في سياق إصلاحات مانتو مارلي، ورد في حياة شبلي أن جناح أراد تقديم التوصيات بشأن قانون انتقاب متملكات المسلمين، فذكر خدمات شبلي التعليمية والوطنية بإسهاب في خطابه. وبعد أن قدم شبلي توصياته أعطاها جناح الأولية وأدرجها في المسودة النهائية. ترجم محمد عمر رضا أفندي الكتاب الشهير الفاروق لعلامة شبلي إلى اللغة التركية، وبهذا أوفى حق الحب الذي كان يكنه شبلي للأتراك. وقد نشرت الترجمة سنة 99 و26 تحت عنوان حضرة عمر، ولاقت رواجا كبيرا حتى أعيد طبعها بعد سنتين في إسطنبول بعدد كبير من النسخ. كما ترجم سيرة النبي إلى التركية، ونشرت عام 99 من مكتبة آثار علمية بعناية كبيرة. قام الدكتور سمير عبد الحميد إبراهيم بترجمة كتاب الفاروق إلى اللغة العربية، وقد نشرته دار الإسلام بالرياض سنة 99 ميلادي. شبلي في مصر. في عصر شبلي كانت مصر مركزاً علمياً كبيرا، وبسبب المجلات والمطبوعات العربية الحديثة نشأت علاقة بين شبلي وبعض العلماء والكتاب المصريين، منهم المؤلف المسيحي جورجي زيدان. وفي كتابه المشهور تاريخ تمدن الإسلام الذي يتكون من 5 مجلدات، اعترف جورجي زيدان بكفاءة شبلي العلمية قائلاً: لم أعثر في المصادر العربية الأصلية على كثير من الواقع المذكورة في الكتب الأوروبية عن العرب، فبدا لي أن صحتها مشكوك فيها، إذ إن معظمها مأخوذ من رحلات أوروبية في العصور الوسطى، وهي في حاجة إلى تحقيق. ثم عثرت على كتاب رسائل شبلي باللغة الأردية، فوجدت فيه إشارات عديدة إلى المدارس والمكتبات والمستشفيات عند العرب، وكان بالفعل مؤلفاً عظيماً أتاح لي كنزاً حضارياً مدهشاً. ويذكر أن جورجي زيدان أظهر العداء للإسلام والمسلمين في كتابه، فقام شبلي بنقده، وقد نشر هذا النقد في مصر. شبلي في إيران وأفغانستان. اعترف علماء إيران وأفغانستان بعظمة شبلي كذلك، ومن أشهر الباحثين الإيرانيين في شأن شبلي السيد محمد تقي فخرداعي الجيلاني، الذي شغل منصباً في وزارة المعارف بطهران، وكرس معظم حياته لترجمة ونشر مؤلفات شبلي. الترجمة والنشر باللغة البشتوية. يمكن قياس مدى المحبة الشديدة التي يكنها الأفغان للعلامة شبلي من خلال قيام مؤسسة واحدة فقط بترجمة كتاب سيرة النبي مرتين إلى اللغة المحلية، ونشر كلتا الترجمتين بعناية واهتمام كبيرين. كما قام غلام قادر بترجمة كتاب الفاروق إلى اللغة البشتوية. كتب شبلي أغلب شعره باللغة الفارسية، ويعتبر من بين أعلى القامات في النقد الأدبي سواء في اللغة الأردية أو الفارسية. لكننا هنا نقدم إحدى غزلياته بالأردية. यार को रग़बते अग़यार न होने पाए, गुले तर को हवसे खार न होने पाए। इसमें दर पर्दा समझते हैं वो अपना ही गिला, शिकवे चरख भी ज़िन्हार न होने पाए। फितनाए हश्र जो आना तो दबे पाऊँ ज़रा, फितनाए हश्र जो आना तो दबे पाऊँ ज़रा, बख्त खुफ्ता मेरा बेदार न होने पाए। हाय दिल खोल के कुछ कह न सके सोज़े दरूं,
आबले हम सुखने खार न होने पाए। बाग की सैर को जाते तो हो पर याद रहे, सब्ज़ा बेगाना है दो चार न होने पाए। जमा कर लीजिए गमज़ों को मगर खूबिए बज़्म, बस वहीं तक है कि बाजार न होने पाए। आप जाते तो हैं इस बज़्म में लेकिन शिबली, आप जाते तो हैं इस बज़्म में लेकिन शिबली। हाल दिल देखिए इज़हार न होने पाए।